وقال الفضل بن العباس بن عتبة بن أبي لهب: مهلا بني عمنا، مهلا موالينا، لا تنبشوا بيننا ما كان مدفونا، لا تطمعوا أن تهينونا ونكرمكم وأن نكف الأذى عنكم وتؤذونا. مهلا بني عمنا عن نحت أثلتنا، سيروا رويدا كما كنتم تسيرونا. الله يعلم أننا لا نحبكم ولا نلومكم ألا تحبونا. كل له نية في بغض صاحبه، بنعمة الله نقليكم وتقلونا.